السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه لو شابيتر تاع لو دروا كوميرسيال الخاص بالسيمستر 4. دونك في هذا الفيديو ده ان شاء الله غنشوفوا لو شابيتر نيميرو 1 اللي هو لو كوميرسون اي لا كاليتي دو كوميرسون. دونك لو دروا كوميرسيال واحد الموديل اللي مهم بالنسبه لنا بزاف كديزيكونوميست، دونك خاص ضروري نكونوا فاهمينه وعلى الاقل شادين بعض المفاهيم الاساسيه من لو دروا كوميرسيال. كملاحظه بسيطه بانه ماشي التخصص ديالي هو لو دروا كوميرسيال او الضوء بصفه عامه، ولكن فقط انني بغيت نشارك معكم المعلومات اللي عارفها. دونك ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. دونك اولا خاصنا نعرفوا اشنا هو التعريف تاع ان كوميرسون. دونك التعريف ديالو هو est une personne بالنسبه بيرسون soit physique soit morale qui exerce une activité d'une manière habituelle et ou bien professionnelle. دونك التعريف ديالو محدو القانون اللي هو اي شخص انه كيزاول واحد لاكتيفيتي واحد المهنه بصفه ابيتويل، يعني بصفه متكرره. ماشي اي شخص كيدير واحد المزاوله تاع واحد المهنه فقط شهر او شهرين نقدروا نقولوا ليه اسم تاع كوميرسون ولا تاجر. فبالتالي هنا الشرط هو دون مانيير ابيتويل، يعني فقط مده طويله عام ولا عامين. اي بروفيسيونيل، بروفيسيونيل كنعنيو بها انه كيعرف هذاك الدومين اللي خدام فيه، ماشي فقط غير متطفل على الميدان. دونك هادو هما جوج الشروط الاساسيه. دونك كيزاول واحد المهنه بصفه ابيتويل اي بروفيسيونيل. وهنا القانون هاد لي تيب ديزاكتيفيتي حددهم لينا doit exercer avoir un commerçant. دونك اي واحد باش يولي واحد كوميرسون كاين واحد لي تيب داكتيفيتي اللي حددهم لينا في القانون 15 95 من القانون تاع التجاره، واللي غادي نشوفوهم كيف هما. دونك اول واحد اللي عندنا اول حاجه اللي هي لاشا دي زيموبل كوربوريل او بيان انكوربوريل. دونك هو شراء المنقولات سواء الماديه او معنويه، يعني ملموسه او غير ملموسه، بالنيه تاع بيعها بذاتها، يعني انك تبيعها كيما هي ولا بعد تهيئتها، يعني دير عليها واحد لو ترانسفورماسيون عاد تبيعها. دونك هذا هو لاكتيفيتي الاول. دونك كاع هاد لي دوكيمون اللي غادي تشوفوهم هنا غادي نخليهم لكم في لا ديسكريبسيون. ثاني حاجه، ثاني اكتيفيتي اللي هو اكتراء المنقولات الماديه او المعنويه من اجل اكرائها من الباطن. دونك هنا لا لوكاسيون بصفه عامه حتى هي كتكون اون اكتيفيتي. ثالثا عندنا لاشا دي زيموبل اون في دو لو ريفوندر اون ليطا او ابري ترانسفورماسيون. هنا ثالث حاجه اللي هو شراء العقارات، اما بنيه بيعها على حيلها يعني كما هي، ولا ندير واحد لا ترانسفورماسيون ليها. رابع حاجه عندنا التنقيب عن المناجم والمقالع واستغلالها. دونك بالنسبه هنا لا ريشيرش اي ليكسبلوطاسيون دي مين حتى هذه داخله من بين لي زاكتيفيتي. خامس حاجه عندنا لو ترونسبور، وكذلك بالنسبه لي بنك اي لي كريدي دو ترانزاكسيون فينانسيير. دونك عندنا النقل، النشاط الصناعي او الحرفي، والبنوك والمعاملات البنكيه حتى هي داخله من لي زاكتيفيتي دان كوميرسون. ثامن حاجه عندنا لي زوبيراسيون داسيغونس بالنسبه لعمليه التامين. وتاسع حاجه اللي هو الكورتاج او لا السمساره والوكالات اللي كتكون الوسيطه ما بين الشخص اللي بغى يحط الدار ديالو للكرا او البيع او الرهن والشخص الاخر. كذلك عندنا لي باتيمون الى ترافو بوبليك، استغلال المستودعات والمخازن. عندنا لي بيرو داجونس دافير اي لي فواياج بالنسبه للوكالات تاع الاسفار والاعلام. عندنا لي فورنيتير دي برودوي سيرفيس، تزويد المواد والخدمات. تنظيم الملاهي بالنسبه هنا للسبيكتاكل والمهرجانات. البيع في المزاد العلني سيتي اكتيفيتي بالنسبه في لونشير بوبليك والمزاد العلني. كذلك توزيع الماء والكهرباء والغاز والبريد والمواصلات. دونك هادو هما مجمل لي زاكتيفيتي اللي حددهم ليا القانون باش انك تزاول واحد المهنه من هادو كتعطيك واحد الصفه تاع انك تاجر، بحيث انك تزاولها بدون مانيير ابيتويل اي بروفيسيونيل. دونك دابا عرفنا على شنو هما لي زاكتيفيتي. عندنا دي زوطخ اكتيفيتي اللي كنسميهم دي زوطخ اكت دو كوميرس اللي كيتزادوا على هاد الشيء اللي ذكر سابقا. عندنا اولا دي زاكتيفيتي او بيان دي اكت دو كوميرس باغ ناتور اللي مذكورين في الارتيكل 7 بحال لي نافير لي مارين اي لاكتيفيتي ايريان، بحال عندنا السفن والملاحه والاكتيفيتي وكل ما هو جوي. دونك هادو كاملين دي زاكتيفيتي كيدخلوا بالنسبه للمزاوله ديالها كتعطيك ان صفات كوميرسون. عندنا كذلك دي زاكتيفيتي او بيان دي زاكت دو كوميرس باغ فورم بحال لي ليتر دو شونج اي لي بيي ا اوردر.
ومن غير لي بار فورم عندنا بار اكسيسوار اللي مذكورين في l'article 10. عندنا لي زيفي دي اي زاكت اي لي زاكت اكومبلير بار لو كوميرسون بور سون كوميرس. دونك جميع المعطيات ولا جميع لي زاكت اللي كيتعطيهم الكوميرسون اللي كيكونوا في صالح الخدمه التجاره ديالو. دونك هادو هما مجمل لي زاكتيفيتي او بيان لي زاكت دو كوميرس اللي اون فوا كتزاولهم بصفه habituel et professionnel كتعطيك الصفه التاجيل. دونك احنا تعرفنا اليوم غنمشيو نشوفو دابا كخلاصه. Donc, l'exercice habituel et professionnel des actes de commerce déjà cités aux les lois précédentes, هذاك الشيء كامل اللي شفنا في l'article 6, 7, 8 et 10 sont susceptibles يعني هاد les activités كاملين الا كنتي كتزاولهم بصفه habituelle et professionnelle susceptible يعني كيعطيوك الحق de faire acquérir à une personne qualité de commerçant. Donc, une fois انت كتكون كتزاول هاد المهن هادو بصفه habituelle et professionnelle كان عندك الحق انك اكيغير انك تكتسب صفه التاجر. دونك لا كاليتي دو كوميرسون صفه ديال التاجر اون فوا تزاول هاد المعلومات بجوج تاع الشروط جميع المعلومات بجوج تاع الشروط فبالتالي كتكتسب صفه التاجر. دونك دابا شفنا شنو هو التعريف تاع لو كوميرسون وشنو هما المواصفات باش يولي عنده صفه التاجر pour avoir une qualité de commerçant. نمشيو دابا نشوفوا شفنا شنو هو الكوميرسون و لا كاليتي. دابا نشوفوا لي زوبليغاسيون يعني اشنو خاصو يدير باش يولي واحد كوميرسون ولا شنو هما المفروضات اللي عليه. دونك اشنو اللي مفروض على هذا التاجر هذا. دونك لي زوبليغاسيون الاولى لي زوبليغاسيون دو سيماتريكولي او ريجستر دو كوميرس. دونك اي تاجر من غير انه يزاول هذيك المهن ضروري خاصو يكون عنده واحد لو ريجستر دو كوميرس اللي كيأكد به بانه تاجر. ثاني حاجه il doit tenir une comptabilité اللي تابعه على لوا 888. دونك هاد لا كونطابيليتي اللي هي غالبا كتكون لا كونطابيليتي جينيرال فبالتالي هذاك الشيء اللي كيديرو الاكتيفيتي ديالو خاص يكون شاد من واحد الاكسبير كونطابل اللي هو كيبين ليه المعطيات ديالو اللي كيكون شاد جميع لي زوبيراسيون اللي كيدير. دونك فحالش في الاخر راه كتعطيه الدوله خاصو يخلص لي تيف اللي عليه الى اخره. دونك هادو كاملين خاصو يديرهم لي زوبليغاسيون عليه. ثالث حاجه il doit conserver ces documents pendant 10 ans. دونك اي وثيقه سواء روسي دو فاكتور ولا وثيقه دو ترونسبور اي حاجه خاصو يبقى محتفظ منها لمده 10 سنين. دونك اون فوا دابا واحد لوبيراسيون تاع مثلا تاع لاشا او بيان لا فونت درتها دابا خاصني نخليها تبقى عندي 10 سنين حيتاش في اي لحظه تقدر ان الدوله تسولني على شي دوكيمون. اوكي من بعد 10 سنين ماشي مشكل الى لحتها. دونك حنا شفنا لي زوبليغاسيون ديال لو كوميرسون. بالنسبه لهاد لو ريجستر دو كوميرس فين تيكون في لوفيس ناسيونال دي بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال اللي كيترمز ليه بلومبيك. دونك هذا هو فين كيتجمعوا جميع لو ريجستر دو كوميرس تاع كاع لو كوميرسون تاع المغرب كامل et le responsable du registre de commerce central. Donc هنا فين كيكون لو ريجستر دو كوميرس سنترال اللي كاين في كازا. دونك لومبيك اللي هي سميت لوفيس ولا سميت الشركه وعندهم واحد الريجستر دو كوميرس سنترال اللي مجموعين فيه كاع لي كوميرسون تاع المغرب. نمشيو نشوفو دابا نديطايو من غير لو ريجستر دو كوميرس سنترال عندنا لو ريجستر دو كوميرس دو سكرتاريا غريف تريبونال كوميرسيال. دونك بالنسبه لهذا فقط لو ديتايون تاع لو ريجستر دو كوميرس سنترال اللي كاين في كازا. هاد الار سي il existe dans les grandes villes. دونك بالنسبه للمدن الكبار بحال مراكش الرباط اكادير وطنجه كيكون فيهم هاد الار سي هذا اللي هو تيجمع كاع الاقاليم والجهات اللي صغار. دونك هذا هو الكبير بالنسبه للمدينه. الا ما كانش هاد لو ريجستر دو كوميرس سكرتاريا غريف تريبونال كوميرسيال تيكون لو ريجستر دو كوميرس سكرتاريا غريف دو تريبونال بروميير اللي هي المحكمه الابتدائيه. دونك هنا فين كنديبوزيو لو ريجستر دو كوميرس بحال المدن الكبار بحال فقير بن صالح تادله ازيله سوق السبت الى اخره. دونك الا كان عندك المدينه صغيره كتمشي للمحكمه الابتدائيه. دونك هادو غير باش نديطايو دي كيسيون اللي تقدروا تحطوا في لي زيكزام. دابا غنمشيو لو ريجستر دو كوميرس لوكال يعني اللي في المدينه ديالك سواء كوميرسيال ولا دو تريبونال بروميير كيكون فيه جوج لي تيب ولا تيكون مقسوم على جوج. اولا تيكون واحد لو ريجستر اناليتيك ça veut dire il existe il est fixe et ne change pas avec n'importe quelle modification. Donc le registre analytique une fois que dire un registre commercial ما كيتقاش يعني باش تحط المعلومات ديالك
ما كيتقاسش هاد لو ريجستر اناليتيك، ولكن كاين لو ريجستر chronologique اللي il se change avec chaque changement ou modification du local par exemple. دونك كاين البارتي الاولى اناليتيك اللي هي ما كتقاسش، اللي كيكون فيها المعلومات الاساسيه والضروريه، وكاينه البارتي الثانيه chronologique اللي هي كتبدل واخا توقع شي موديفيكاسيون كنمشيو لا بارتي chronologique. اوكي donc chaque nouveau changement ou création d'un nouveau registre commercial local, أي تغيير ولا أي modification ولا أي la création d'un nouveau registre commercial بالنسبة لواحد الكوميرسون إلا درناها في اللوكال كتانفوايا ولا كتسونتراليزا دون لا registre de commerce central اللي كاين في كازا في واحد لا بيريود تاع 30 يوم ماكسيموم. دونك أي حاجة كتوقع في registre de commerce بالنسبة للمدن الصغيرة أو الكبيرة فإنه أوتوماتيكمون خاصها توصل للريجستر دو كوميرس سونترال اللي كان في كازا في أقل مدة اللي هي 30 يوم. بزاف تاع الطلبة تيخلطوا ما بين إيماتريكولاسيون و لانسكريبسيون، يعني أشنو الفرق بيناتهم؟ دونك l'immatriculation c'est la première action d'immatriculation pour obtenir un registre commercial. دونك واحد لو كوميرسون اون فوا تيمشي أول مرة باش يحصل على registre commercial دونك هذيك كتسمى l'immatriculation. والحاجة الثانية هي l'inscription اللي كتعني les autres inscriptions s'il y a un changement ou une modification. دونك فأول مرة فاش كتمشي باش كتاخد registre commercial هذيك كتسمى immatriculation، وفاش كتمشي مرة أخرى سواء كان تغيير في registre commercial هذيك كتسمى une inscription. دونك هنا غير باش نديرو لا ديفيرونس ما بين l'immatriculation et l'inscription. وبقات لنا لا بارتي المهمه اللي هو واحد السؤال اللي ممكن انه يتحط في لي زيكزامان. دونك السؤال هو كالتالي: اسكو ان كوميرسون كي نا با immatriculé au registre commercial est toujours un commerçant. واش واحد الشخص واحد التاجر اللي ما عندوش ولا ما مقيدش في لو ريجستر كوميرسيال يعني ماشي immatriculé واش ممكن نقولوا عليه انه تاجر؟ دونك الى رجعنا للتعريف اللي عطينا في الاول قلنا بلا انه صفه التاجر اكتسبها فقط انه يكون تيزاول هذوك لي زاكتيفيتي دو مانيير ابيتويل اي بروفيسيونيل. دونك الجواب على هذا السؤال هو وي، واخا ما تكونش عنده immatriculation في لو ريجستر كوميرسيال elle est un commerçant. oui alors même. donc رغم انه لو كوميرسون n'a pas immatriculé c'est un commerçant ولكن l'immatriculation est une obligation et qui impose des sanctions s'il n'existe pas. donc واخا ما عندوش لو ريجستر كوميرسيال il n'est pas immatriculé كيتسمى كوميرسون، ولكن راه اوبليجي على اي كوميرسون انه يكون عنده ليماتريكولاسيون، والا الا ما كانش عنده راه غادي يتعرض لعقوبات قانونيه. اوكي وبقات لنا لا بارتي الاخرى اللي هي لا كاباسيتي كوميرسيال، يعني واش اي واحد ممكن انه يكون ان كوميرسون. كاينين بالنسبه للمغرب او ماروك شاك بيرسون كي ا لاج دو ماتوريتي اللي هو 18 سنه. دونك في المغرب اون فوا تكون عندك 18 سنه il peut exercer le commerce. دونك عنده الحق انه يولي تاجر à l'exception des mineurs اللي عندهم قل من 18 عام. دونك حنا قلنا 18 عام للفوق عندك الحق انك تزاول مهنه التجاره، ولكن كاين ليكسيبسيون بالنسبه للناس اللي عندهم قل من 18 سنه سي إلا une autorisation des juges mais il reste partiel. دونك بالنسبه للناس اللي كيكون بعض القضاة ولا المحامين كيعطيهم واحد لوتوريزاسيون واخا عنده 16 عام مثلا عنده الحق انه يزاول التجاره، ولكن كتبقى لوتوريزاسيون ديالو كيتحكم في التجاره فقط نيفو بارسيال يعني غير جزئي. وكذلك كاينه ليكسيبسيون الثانيه اللي انه الشخص اللي ما يمكنش انه يكون تاجر اللي هو بالنسبه للناس اللي عندهم اختلالات عقليه. دونك هذو بصفه استثنائيه ما كيمكنش انك تعطيهم صفه تاجر وما يمكنش انه يزاول التجاره ديالو. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذه. بغيت فقط انني نشارك معكم المعلومات اللي عرفت، نتمنى انني نكون وضحت لكم شويه، ودمتم في رعايه الله ونتلاقاو في الشابتر الجاي ان شاء الله.